لكم وعدنا لكم فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم هو فيديو خاص. انا راح نعيط الخوله، راح نديرها مقلب، راح نكسر لها المكياج تاعها، ولكن ماهوش المكياج جديد، هو مكياج قديم. وراح نقول لها خوله ارواحي نديرو فيديو. المهم تابعوا الفيديو وراح تشوفوا الفيديو ما هو. ودوك نعيط الخوله وما نضيعوش الوقت بزاف، ويلا الى الفيديو. خوله نربط لك يديك به نديرو الفيديو. المهم السلام عليكم وعدنا لكم فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو تاع اليوم هو تابعوا الفيديو وراح تشوفوا الفيديو ما هو. ودوك نربط يدين خوله، وخوله ما على بالهاش، لا ورا خوله ما على بالهاش ما هو الفيديو. راح تكتشفوا معكم. ما على باليش تاع الفيديو. وجعتيني. سمرة. وش بيك؟ ما تلظيش. وجعتك ما والو، تك تعيطي وحدك كني هبوله. ولا كي تلظي عايش كي راح نهرب. Normal، مانيش نلظ والله ماني نلظ. حبست لي الدم سمرة. المهم اي تركزتي عليا، اي تركزتي عليا. المهم سمرة. خوله ربطنا لها يديها ورايحين نبداو اللعبة. الكرسي تاع شوفي خوله، ها بسم الله ونبداو على بركة الله. تاع الفيديو شو وقتيني؟ البارح العشوة واش قلتي لي؟ وقتها البارح العشوة واش قلتي لي؟ جوي 8 تاع الليل، 8 تاع الليل. قلت لك مدي لي ربطك. ها واش درتي فيها؟ والو ما عطيتيها ليش؟ انا خاطري قطعتها. ما عطيتلكش. انا خاطري قطعتها، تحكمت في المسمار. شوفوا سلفت لها الربع تاعي وما جيتش قلتها، يعني سلفتها لها تحكمت لي في المسمار سمرة. درت لها الربع تاعي ولكن قطعتها لي وقالت لي تحكمت في المسمار. ولا غير تحكمت وحدها ماشي وحدها. الضربة مش تاع مسمار، بالك غاص منها، بالك قطعتيها. انا ما نحبش نفهم. Jamais قطعت المهم. حوايجك بالعاني. المهم ربطت لك يديك. فكي لي خنفتي سمرة عايش. المهم خوله ربطت لك يديك تاع حسن تاع وباه نفاجئك باجمل مفاجاة. شتي لي ربا غمض عينيا. ها ها خوله غمض عينيا. لا خاطيه يعني، ما مش فاجئتني الفكرة، يعني انا خاطيه درتها ما بعديش، انا خاطيه. شتي لي ربا. انا خاطيه ديري لي والو. خوله شريتي مكياج جديد يا خي. ايه بعجبك. المهم راح نقول لكم خوله كي يعجبها مثلا brillant ولا crayon ولا ricil mascara تولي تشري زيو في شريت ال couleur البارح، وفي شريت. النوع وفي كلش. المهم تشري زيو تخلقوها هكذا يشبه الاخر. البارح شريت مكياج وانا شفت المكياج تاعها وراح درتيني نقول بيها. فجأة درتيني بيها. اكثر من ندير بيه، اكثر من ندير بيه. المهم سمرة درتيني بيه نقتلك على حوايجك باش تمديهم لي. هذا هو المكياج كما راكم تشوفوا، هذا هو المكياج. ها هذا هو. هو جاتك. قلت لكم خوله كي تحكم حاجة ما تطلقهاش. وهذا كدا هذاك هذاك سمرة هذاك 110 سمرة اللي قلت لك انا بركي من جالي. الكذب 110. والله بركي العظيم. من الكذب تاعك. والله العظيم. 110. ولا غسلتهم وشريت. وهذا crayon. هذا crayon دي ب 10000. جاتو ب 10000. المهم سمرة. هذا هو المكياج. بالعقل عليه. المهم هذا هو المكياج. بالعقل على المكياج تاعي سمرة. وانت قطعتي لي ربع. بالعقل عليه. المهم هي قطعت لي ربع تاعي. حطي لي انا رايحة نكسر لها المكياج تاعها تكسريها قدام عينيها. سمرة والله ما تفرق. ربطت لها يديها باه نكسر لها المكياج تاعها. حطي سمرة ربطت لها يديها باه نكسر المكياج ولا عينيها. تكسري بيا. كيما قطعت الربع تاعي نكسر لها المكياج. سمرة ولا غنقتلك سمرة. وتولي سمرة مشاهدين. المكياج غير ما تليحش سمرة. ما ديريهاش. هذا séquence. سمرة séquence. سمرة ما ديريهاش. كيف séquence؟ سمرة ما ديريهاش. ها séquence، ها séquence. وش يدير؟ ما تكسرش. سمرة وصولين سمرة عين. كما راكم تشوفوها هو مكياج ها. سمرة لا واش درت لك؟ هذا اللي عزيز عليها تاع 110. انا غشيت انا نخش لهنا. هذا كيفاش شريتهم. ها هو سمرة واش بك في عقلك تزيني هبوله. ها هو المكياج. سمرة مكياجي. سمرة كسرتي لي قلبي معاهم. سمرة. ها المهم زين هذا ها. طاسة غسيل. وهذا هو الريسي وهذه هي الماسكارا. إيه خاطر اخرى ما تزيديش تقطعي لي الروبه تاعي. نحي العقدة نحي، ولا غير نحي العقدة. سمرة نحي العقدة، قلت لك ما تمسخريش بيا، نحيها. حليني صامبا لعب الصامت، حليني عايش. ما تلحش ليا بهذي، ما تلحش ليا قلت لك. ما تلاحيش ليا، ما تضربينيش، تقطعي غير الروبه تاعي. تديري عليك انا حرام عليا، تديري عليك انا حرام عليا. سمرة ها هو المكياج. نحيني. ان شاء الله اشري مكياج اخر غدوه ان شاء الله تروحي شوفي مكياج اخر. نحي نحي عليا قلت لك. وبدا الحرب وبدا الحرب. هيا بالك ما تمسخيهاش. كسرتي حليلي عايش. حلي على المكياج تاعها وداتي. حليلي والله بسها سامطة. حليلي سمرة مرقتيها مرة. سامطة سامطة سامطة. ولا تقعدي في الروبه. والله غنقطع لك راسي. نخلفها لك في فيديو وحدة. خليك هكا. سمرة خليك هكذا. سمرة حلي. اوف جلسي لي يدي، جلسي لي يدي يا سامطة. بعدي عليا اللي مش تهضري معايا، بعدي عليا اللي، بعدي عليا اللي. فهمتي كاع. مش تحي ليا هكذا، كتكسري لي بالمكياج تاعي. وين درت لك؟ ولا تقطعي لي في الروبه تاعي. وين درت لك؟ بعدي عليا. شبيك؟ خسري المكياج تاعي ولا غادي تخسري ولا تقعد الروبه تاعي. تمسخر بيك، مش مكياج تاعك جديدة، مش مكياج. تهدريش معايا. قولك مش مكياج جديدة، قديم برك. درت لك مقلب برك، درت لك مقلب. هذا ما كان ماهوش المكياج تاعك الجديد. وقطعت لك، كسرت لك الجديد، كسرت لك الجديد. ما كسرت لك. شوف انا واش حنينه عليها، قطعت لي ربتي وزدت قطعت لي هذه، وجامي لا قطعت لي حاجة. هذاك ما كانش عندي. بصح وجعتيني خربطتيني. c'est normal، فاهم، ما تمنعيش المكياج كي تعود ما تكسروش. وهذا هو المقلب تاع اليوم. سامطة. وتمسخرت بها وكسرتها المكياج الجديد. وصل هذا الفيديو 100,000 like. ما تنساوش الاشتراك في القناة. فيديو جاي.